أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا البلد آمنا رب اجعل هذا البلد آمنا واجنبني وبني أن نعبد الأصنام. ما شاء الله. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. ما شاء الله. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ما شاء الله. ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم. ما شاء الله. ربنا ليقيموا الصلاة ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من
ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله. سبحان الله. الحمد لله. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن الله وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الله. ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء. الحمد لله. أحسنت أحسنت بارك الله فيك. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق. إن ربي لسميع الدعاء. رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي
وهو والشام. ربنا وتقبل ربنا بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بارك الله فيك. ما شاء الله ما شاء الله. الله ما شاء الله. الله ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ألم يجدك يتيما الله. ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا
فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر وأما بنعمة ربك فحدث. صدق الله العظيم.